بسم الله الرحمن الرحيم. نلتقي اليوم في محاضرة عامة عن تاريخ مصر القديم، أو ما يعرف عند البعض بتاريخ مصر الفرعونية. ولكن تاريخ مصر القديم لا يقتصر على الفترة الفرعونية فقط، ولكن سبقها فترة أخرى عرفت باسم العصور الحجرية. قبل الحديث عن العصور الحجرية أو العصور الفرعونية أو عصر الأسرات الفرعونية، لابد أن نعرف أن الحضارة المصرية تكونت بفضل عدة عوامل. أولها البيئة المتنوعة ووجود نهر النيل والاستقرار حوله. فالبيئة في مصر متنوعة من حيث الشتاء شديد البرودة المتقلب ظواهره المناخية من حيث البرق والرعد، مما جعل الإنسان المصري يتأمل في تلك الظواهر ويحاول أن يبحث عما وراءها. واعتقد أن هناك قوة وراء هذه الظواهر لابد من احترامها وتقديسها. كما كان لوجود الصحاري الشاسعة والجبال الموجودة في شرق مصر، والبحار من بحر المتوسط والبحر الأحمر، كل ذلك أثر وأثر في تفكير المصري القديم. كان أيضا لوجود نهر النيل الذي يفيض حوله، ومحاولة السيطرة على هذا النهر والاستقرار حوله وامتهان الزراعة كمهنة للمصريين أدى لمحاولة التجمع حول هذا النهر والاستقرار في قرى صغيرة، وثم أصبحت هذه القرى مدن وأقاليم بعد ذلك. كل ذلك ساعد على استقرار المصري ومحاولته لصناعة وبناء حضارة هي التي نتحدث عنها اليوم. قسم المؤرخون التاريخ القديم إلى العصور الحجرية، أي العصور التي كان يستخدم فيها الإنسان البدائي الحجر، والعصور دي منذ ملايين السنين قبل ميلاد السيد المسيح، منذ أن خلق الله آدم على وجه الأرض. اعتمد الإنسان على الحجر في صناعة كل أدواته. وكانت تقسم إلى عصور حجرية قديمة وعصور حجرية وسطى وعصر الحجر والنحاس والعصر الحجري الحديث، إلى أن يبدأ تاريخ مصر الذي يعرفه الكثيرون بالتاريخ الفرعوني أو عصر الأسرات الفرعونية. طيب، إيه الحدود الزمنية لتاريخ مصر في عصر الأسرات؟ أولا، بدأت الأسرات الفرعونية منذ حوالي 3300 قبل الميلاد، يعني منذ حوالي 3300 سنة قبل الميلاد. طبعا بعض الكتابات ذكرت أنها 3200 سنة، ولكن في أسرة كانت قبل بداية الأسرات المعروفة، الأسرة الصفرية، فذكرت بعض المصادر أنها بدأت منذ 3300 سنة قبل ميلاد السيد المسيح عليه وعلى نبينا السلام. وانتهت العصور الفرعونية عام 332 قبل الميلاد مع دخول الاسكندر الأكبر وقضاؤه على آخر أسرة فرعونية. طيب، نتعرف في الجزء الثاني على مصادر كتابة تاريخ مصر القديم، يعني من أين كتب التاريخ القديم منذ أكثر من 5000 عام أو يزيد. أولا، العصور الحجرية تعرفنا عليها من المقتنيات والمخلفات التي تركها المصري القديم في أماكن محددة في مصر، وببعض التجارب وعن طريق عنصر الكربون قدرنا نتعرف على عمر هذه المخلفات والقرى والأماكن التي عاش فيها المصري في العصور الحجرية. أما دراسة تاريخ الأسرات ومعرفة ملوكها وأحداثها السياسية وسياساتهم الداخلية، تعرفنا عليها من الآثار المصرية التي تركها المصريون القدماء، المتمثلة في المعابد والنقوش والمسلات والتماثيل. كل هذه كتب عليها بالخطوط اللغة المصرية القديمة الأحداث التي كانت موجودة، فاستطاع المؤرخون أن يقرأوا هذه الأحداث. تاني مصدر كتابات الرحالة اليونان والرومان اللي جاءوا في نهاية العصر الفرعوني وكتبوا وسمعوا وسجلوا كل ما حدث أثناء الفترات الفرعونية. المصدر الثالث المصادر المعاصرة في الشرق الأدنى،
الحضارات اللي كانت موجودة في نفس الوقت زي الحضارة الأشورية والأكادية والبابلية، والحضارات اللي كانت موجودة في منطقة الشرق الأدنى، كانت بتكتب أيضا عن الأحداث اللي بتحدث في المنطقة. والمصدر الأخير الكتب المقدسة زي التوراة والقرآن، ذكرت أيضا عن كل أحداث الأقوام السابقة. ففي القرآن الكريم يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد وثمود إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. فذكر فرعون صاحب الأهرامات في سورة الفجر. أيضا القرآن ذكر في قوله تعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. إذن دراسة التاريخ ودراسة الأقوام السابقة تحدثت عنها الكتب السماوية جميعها. طيب، بالنسبة تعرفنا على الحدود الزمنية وعرفنا مصادر دراسة وكتابة تاريخ مصر القديم. النقطة التالية عايزين نعرف اللغة المصرية القديمة التي كان يتحدث بها المصريون. أولا كانت هذه اللغة تكتب بخطوط أربعة: الهيروغليفية والهيراتيقية والديموتيقية والقبطية. من الأخطاء الشائعة عند البعض أن يقول أن اللغة الهيروغليفية والهيراتيقية والديموتيقية والقبطية ليست لغة، ولكنها كانت خطوط تكتب بها اللغة المصرية القديمة. طبعا تغيرت اللغة، طبعا الحروف هذه اللغة كلها كانت من عبارة عن رسومات مستمدة من الطبيعة، فتم تخفيفها من الهيروغليفية للهيراتيقية للديموتيقية، ثم القبطية كتبت بالحروف اليونانية. طبعا رموز اللغة دي فكت مع غزو نابليون بونابرت عندما استطاع شامبليون أن يستطيع أن يعني يماثل الحروف من اليونانية للغات القديمة، فاستطاع أن يفك رموز هذه اللغة، واستطعنا أن احنا نقرأ التاريخ القديم على الأحجار والمعابد المصرية. النقطة الثانية اللي محتاجين نتعرف عليها في دراستنا لتاريخ مصر القديم أسماء مصر عبر العصور. مصر كان لها عدة أسماء. أولا الاسم الأول كان كمت وتعني الأرض السوداء، وتاوي وتعني الأرضين، ويقصد بها أرض مصر العليا ومصر السفلى، لأن مصر كانت مقسمة إلى مصر العليا الصعيد ومصر السفلى اللي هي الدلتا، وكان يعتبر بمثابة دولتين. ثم بعد ذلك جاء إيجيبتوس، ده كان في القرن التاسع قبل الميلاد، وجاء اسم إيجيبتوس في الكتابات اليونانية. ثم بعد ذلك لقينا اسم مصر أو مصري بمعنى الحصن، ووردت في كتابات الشرق الأدنى القديم. طيب، زي ما عرفنا أن مصر كان لها أسماء كثيرة من كيمت وتاوي وإيجيبتوس ومصر، كان أيضا عواصم مصر مختلفة، لم تكن لمصر عاصمة واحدة. فبدأت مصر بنخن العاصمة الأولى في مدينة إدفو في أسوان الآن، نخن، ثم بوتو ومكانها الآن دسوق في محافظة كفر الشيخ، ثم منف ومكانها الآن بدرشين في الجيزة، ثم إهناسيا في محافظة بني سويف مركز إهناسيا، ثم طيبة في الأقصر، ثم تانيس في فقوس الشرقية، ثم ساو في صالحجر في محافظة الغربية. دي بعض المعلومات الأساسية قبل ما نبدأ في دراسة الحقبة الفرعونية. طيب، تاريخ مصر الفرعونية الذي يراود الكثيرون التعرف عليه قسم إلى 30 أسرة. يعني كانت الكتابات كلها بتتحدث عن وجود 30 أسرة فرعونية، إلى أن تم اكتشاف بعض الأحجار وبعض المقتنيات التي دلت أن هناك أسرة قبل الأسرة الأولى. فاتفق المؤرخون على اعتبار هذه الأسرة زيرو أو الأسرة صفر أو الأسرة الصفرية. وإذا تاريخ مصر الفرعونية يحوي 31 أسرة فرعونية.
طبعا التقسيم القديم للأسرات دي كان عصر الدولة القديمة وعصر الدولة الوسطى وعصر الدولة الحديثة. لكن لقينا كتاب ألفه كاهن مصري اسمه مانيتون، كان عايش في العصر اليوناني. هو أصلا كان كاهن ولكن كان يحب كتابة التاريخ، فألف كتاب اسمه إيجيبتيكا، اللي هو تاريخ مصر. وهذا الرجل المصري كان هو طبعا أدرى ويعرف يقرأ اللغة المصرية القديمة، فكتب عن كل ملوك مصر وعن كل الأسرات هذا الكتاب. إن كان ضاع جزء كبير جدا منه، لكن ما تبقى اعتمد عليه المؤرخون في كتابة تاريخ الأسرات الفرعونية. طيب، تم تقسيم الأسرات الفرعونية لكذا مرحلة. المرحلة الأولى عصر التأسيس وعصر الدولة القديمة والعصر الإهناسي أو عصر الانتقال الأول وعصر الدولة الوسطى وعصر الانتقال الثاني وعصر الدولة الحديثة والعصر المتأخر. هنشوف سريعا أهم الملامح في هذه العصور أو في عهد تلك الأسرات. في عصر التأسيس بيعتبروه الأسرة الأولى والثانية، لأن هذا العصر اللي تم تأسيس فيه دولة موحدة لمصر، لأن مصر زي ما اتفقنا بعد العصور الحجرية كانت مقسمة إلى مملكتين، الشمال والجنوب، أو مصر العليا في الصعيد ومصر السفلى. هيظهر عندنا طبعا في الأسرة الصفرية الملك العقرب اللي هيحاول يوحد ياخد الدلتا. يعني الملك العقرب من مصر العليا هيحاول ياخد الدلتا مع الصعيد عشان يعمل دولة واحدة، ولكن بعد محاولات كتيرة ينجح في فترات ويفشل في فترات، لحد ما تيجي الأسرة الأولى ويستطيع الملك المعروف عندنا جميعا الملك مينا أو نعرمر، والاسمين هما لشخص واحد، استطاع أن يحقق الوحدة ديتي ما بين الشمال والجنوب سنة 3200 قبل الميلاد. يعني أكثر من 5000 سنة تحققت الوحدة السياسية في مصر، وأصبحت دولة واحدة تحت حكم الملك مينا أو نعرمر. كمان اتخذ الملك مينا عاصمة جديدة ليه في مدينة منفيس قرب رأس الدلتا، يعني يعتبر في محيط القاهرة الكبرى، وترك طبعا العاصمة اللي في جنوب الصعيد لأن شاف إن دي بعيدة جدا، ويعني المفروض العاصمة تبقى في منتصف الدولة عشان تقدر تبقى نقطة اتصال لأطراف الدولة كلها. ده أبرز ما في عصر التأسيس، الوحدة السياسية اللي حصلت سنة 3200 قبل الميلاد. تيجي بعد كده عصر الدولة القديمة، وده من الأسرات الثالثة حتى الأسرة الثامنة. العصر ده كان عصر ازدهار واستقرار، واشتهر ببناء الأهرامات. فعندنا الملك زوسر صاحب أقدم هرم موجود في مصر في سقارة، اللي هو الهرم المذكور باسم الهرم المدرج. ثم بعد كده ظهر عندنا الملك خوفو وخفرع ومنكورع اللي عملوا الأهرامات الثلاثة اللي موجودة الآن في منطقة الجيزة، وتعد من عجائب الدنيا السبع. دي أشهر المظاهر اللي موجودة في عصر الدولة القديمة. طبعا روايات كثيرة جدا ذكرها المؤرخون، وكثير جدا من الدراسات ذكرت أن في عصر الدولة القديمة دي جاء شعوب كثيرة جدا من خارج مصر. وعلى فكرة ذلك العصر اللي جاء فيه سيدنا يوسف عليه السلام، وكان ملوك مصر بيطلق عليهم لقب ملك مش لقب فرعون. والدليل على كده ايه؟ ان ايات القرآن الكريم لما ذكرت يوسف ذكرته ذكرت فرعون اللي كان موجود وقت مجيء سيدنا يوسف وسجنه في السجن وخروجه من السجن وتبوءه المنصب. كان يذكر في ذلك الوقت فرعون مصر بلقب ملك، في حين ان لما يجي سيدنا موسى بعد كده هيذكر بلقب ايه؟ فرعون. ففي القرآن الكريم يقول الله سبحانه وتعالى: وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ افتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. فطبعا هيخرج سيدنا يوسف من السجن ويفسر له الرؤيا وينظم له عملية مواجهة الجفاف اللي هيحصل، وبعد كده هيجعله على خزائن مصر. الشاهد في كده ان وقال الملك اني ارى 7 بقرات، ان الملك ده المقصود به ملك مصر في الدولة القديمة في ذلك الوقت. هتنتهي الدولة القديمة ويجي بعديها عصر ضعف واضطرابات وضعف في ملوك مصر بسبب تسلل كثير جدا من الشعوب
الأجنبية القادمة إلى مصر للعيش في ظل خيراتها وثرواتها. هتصبح العاصمة في مدينة إهناسيا، وهيسيطر على الملوك حكام الأقاليم، وهيبدأ عصر الانتقال الأول اللي كان حدثت فيه ثورة اجتماعية من المصريين نتيجة الظلم الكبير اللي شعروا به وعدم اهتمام الملوك بتحقيق العدالة أو تحقيق احتياجاتهم الأساسية. طبعا ملوك مصر من مصر، من صعيد مصر أو من مصر العليا، هيحاولوا يوحدوا البلاد مرة تانية، فيظهر أمير من طيبة هو الأمير منتحتب سنة 2065 قبل الميلاد. هيحاول يحارب أمراء وملوك إهناسيا، ويسيطر مرة تانية على البلاد، ويتخذ طيبة عاصمة للبلاد، ويعود الاستقرار مرة تانية. ده كان خلال عصر الدولة الوسطى من الأسرة 11 للأسرة 13. لكن فترة بسيطة وهيعود الاضطرابات مرة تانية والضعف مرة تانية، لكن بسبب أسباب خارجية، هو غزو الهكسوس. والهكسوس جم في خلال الأسرات ال 14 حتى الأسرة 17، وهم عبارة عن قبائل رعوية جاية من الشرق، يقال من فلسطين أو من شمال آسيا، جات لأرض مصر وغزت مصر، وطبعا أحدثوا تخريب كبير جدا. وإن كان بعض الآراء ذكرت أن الهكسوس كانت شعوب يعني جاية للاحتماء بأرض مصر والعيش في خيراتها بسبب المجاعات اللي حدثت في بلادهم، ولكن على أي حال هم يعني عاشوا فساد في الأرض في فترات معينة، وبعد كده كونوا أسرتين، الأسرة ال15 وال16، وحكموا مصر وحاولوا يعملوا إصلاحات في أرض مصر. لكن طبعا أهل مصر عارفين أن دول أقوام غريبة عنهم، فحدثت حرب تحرير بقيادة مدينة طيبة أيضا في صعيد مصر على يد سقن نرع، ثم بعد ذلك ابن كاموس وأحمس، بعد كده ابن سقن نرع وأخو كاموس. استطاع أحمس أنه يطرد الهكسوس من مصر سنة 1571 قبل الميلاد، وعادت مصر دولة مصرية على رأسها ملك مصري هو الملك أحمس. لتبدأ بعد ذلك مرحلة جديدة من مراحل تاريخ مصر الفرعونية، عرفت باسم الدولة الحديثة أو عصر الإمبراطورية. ودي الفترة الأكثر شهرة بعد عصر بناة الأهرام، خوفو وخفرع ومنقرع، عصر الدولة الحديثة، لأنه شهد ملوك عظام، وشهد كمان فرعون موسى عليه السلام لما جاء سيدنا موسى وأخوه هارون بالدعوة لأهل مصر للتوحيد. أول حاجة بدأت عصر الدولة الحديثة بالملك أحمس الأول اللي هو استطاع أن يطرد الهكسوس. ثم بعد ذلك أشهر ملوك هذه الأسرة هو الملك رمسيس الثاني، اللي وسع حدود مصر بشكل كبير جدا، وكان عنده جيش قوي جدا، وانتصر على الشعوب المحيطة بمصر، واشتبك مع الحيثيين، واستطاع الانتصار على ملك الحيثيين، ووقعت معاهدة بعد عشرات من السنوات من الحروب ما بينهم. كانت المعاهدة دي بعد معركة قادش، وتعتبر أول معاهدة سياسية في تاريخ مصر السياسي. ده كده فترة الدولة الحديثة. بعد الدولة الحديثة هيبدأ من الأسرة 21 العصر المتأخر اللي هتنتهي فيه الأسرات الفرعونية بالضعف والزوال نهائيا. أولا حدث ضعف وتأخر في البلاد بسبب أن عدد كبير جدا من الشعوب من حولنا من الشرق ومن الغرب وفدوا الأرض مصر واستطاعوا السيطرة على الحكم. فمن ليبيا، من أراضي ليبيا، جاء الملك شيشانق واستطاع أنه يسيطر على الحكم، كما جاء الأشوريين من الشرق من بلاد العراق القديم أو بلاد ما بين النهرين، واستطاعوا أيضا أنهم يسيطروا على الحكم فترة من الزمان، كما استطاعت مملكة النوبة أن تسيطر على الحكم في مصر ويحكموا مصر فترة من الزمان لمدة طويلة. وكانت الفترات دي كلها فترات بتشهد بالضعف والتأخر، إلى أن استطاع الملك بسماتك طبعا في الأسرة 26 أنه يرجع الوحدة السياسية مرة تانية لمصر، ويحاول يرجع عصر الملوك والفراعنة العظام، إلا أنه اتفاجئ بالغزو الفارسي على يد الملك قمبيز سنة 525 قبل ميلاد المسيح. فوقعت مصر تحت الاحتلال الفارسي حوالي 3 سنوات، تم نهب مصر وتخريبها.
ثم غادر قنبيز مصر وترك مصر للملك دار الأول، اللي هيحاول يعمل بعض الإصلاحات في مصر ولكن مش هيقدر يسيطر على الأمور. فحدث بعد ذلك أن ظهر في بلاد اليونان شخصية عسكرية قوية جدا، هي شخصية الإسكندر الأكبر، اللي هيحاول يعمل إمبراطورية يونانية كبيرة جدا في الشرق وفي الغرب. فيبدأ يمتد بفتوحاته وتوسعه ناحية الشرق، فيصطدم في مصر مع الفرس وينتصر عليهم ويفتح مصر سنة 332. ثم يتعقب الفرس حتى بلاد فارس فيما في شرق نهر دجلة والفرات. ويتوفى الإسكندر الأكبر وتصبح مصر من بعده من نصيب بطليموس الأول سنة 323 قبل الميلاد. وبكده ينتهي التاريخ الفرعوني، يعني التاريخ الفرعوني اللي بدأ من الملك مينا ونعرمر عصر الأسرات حتى الأسرة 30 أو 31 ينتهي تماما مع دخول الإسكندر الأكبر مصر، لأن مش هيعود فراعنة مصر لحكمها مرة تانية. طبعا عندنا كثير جدا من المعلومات حول تاريخ وحضارة مصر الفرعونية. طبعا أشهر ما في الحضارة الفرعونية هي الأهرامات الثلاثة، لكن برضو من المعلومات اللي لازم نكون عارفينها أن مصر تحوي 97 هرم. في 97 هرم في مصر، في كثير جدا من المعابد زي معبد أمون ومعبد الكرنك ومعبد الأقصر ومعبد الرامسيوم ومعبد حتشبسوت ومعبد أبو سمبل الكبير ومعبد أبو سمبل الصغير. مصر لها سجل كبير جدا من الأدب المصري القديم. مصر من أوائل الدول اللي عرفت الكتابة عن طريق الأبجديات اللي ذكرناها اللي بدأت باللغة الهيروغليفية. كمان المصريون اهتموا بالحلي والنقوش وتزيين مقابرهم. وزي ما انتم شايفين ان الحضارة المصرية لها مكانة كبيرة جدا عند كثير جدا من شعوب العالم بينظروا لها بالفخر والاعتزاز. طبعا ده كان ملخص. طبعا من الحاجات اللي ذكرناها ان في عصر الدولة الحديثة جاء سيدنا موسى عليه السلام وسيدنا هارون الى فرعون مصر عشان يدعوه للتوحيد. وزي ما احنا كلنا عارفين ان في القرآن الكريم الذي يتلوه اكثر من مليار مسلم في العالم يذكرون فرعون ويذكرون ارض مصر. قال الله سبحانه وتعالى: وقال موسى ربنا إنك أتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على أموالهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. هذا فرعون ذي الأوتاد في سورة الفجر. طبعا ولكن كان في مصر أيضا مؤمنين أمنوا مع سيدنا موسى، إذا كان امرأة فرعون ذات نفسها كانت مؤمنة. والدليل على ذلك من القرآن الكريم عندما قال الله سبحانه وتعالى: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. إذن برضو من الشاهد أن في فترة الدولة الحديثة كان ملوك مصر يتخذون لقب فرعون، بينما في عصر الدولة القديمة كما رأينا في آيات القرآن الكريم عندما قال الله سبحانه وتعالى: وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف. كان ذلك في عهد يوسف عليه السلام. كان يطلق على حكام مصر لقب ملوك وليس فراعنة. ده كانت أقوال العلماء والمؤرخين حول هذه النقاط التي وردت حول ألقاب ملوك مصر الفرعونية. طبعا بعد قوم سيدنا موسى جاء قارون اللي يعني رجع بالناس تاني للظلم مرة ثانية. على أي حال تاريخ مصر الفرعونية تاريخ شيق جدا وممتع وفيه كثير من الأحداث. كمان نسينا نتكلم عن القوانين المصرية القديمة، قوانين حور محب وبكخوريوس. في كثير جدا من التشريعات التي نظمت الحياة الاجتماعية ونظام الزواج والطلاق والسلطة الأبوية والجرائم والعقوبات في مصر القديمة. كانت الدولة المصرية القديمة في العصور الفرعونية دولة متقدمة في كافة المجالات، مما جعل كثير جدا من غير المصريين يعني يحاولون قراءة التاريخ الفرعوني ودراسته واكتشاف أسراره الكثير. بكده احنا عطينا ملخص سريع عن تاريخ مصر القديم كله وخاصة الفترات الفرعونية أو عصر الأسرات الفرعونية. شكرا جزيلا وأتمنى أكون قدرت أفيدكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.